نكملوا نحطوا الحلو في الطبق وتمشيوا للكوشة. إيه أمي. باش ناكلوا برشا حلو اليوم. لازم ما تفيقش أمك. سلام عمي، أمي قتلك طيب لنا حلو العيد. باهي، رجعوا لي بعد ساعتين. بعد ساعتين نرجعوا ناخذوا الحلو يا بريوشة. لحظة، شوف الطفلة شبيها. شبيك أختي؟ كلبي ضاع بعد شقان فاطر وما لقيتوش. لازم نعاونوا الطفلة يا بان. ايه بريوشة، هيا نلوجوا على الكلب. لوج يا بريوشة. هاني نلوج يا بان. زعمة وينو يا بريوشة؟ توا نلقاوه يا بان. هاو لقيناه يا بريوشة. ايه يا بان، هيا نهزوه للطفلة. هاو لقنا لك كلبك اختي. الحمد لله لقيتوه، عايشكم. نسينا الحلو يا بريوشة، حتى اليوم باش ناكلوا تريحة. شكرا برشا على المشاهدة. نتمنى القصة عجبتكم وفرحتكم كما فرحت باريوشا وبان مع الطفلة. ما تنسوش تعملوا لايك، تبرتاجوا الفيديو، وتشتركوا في القناة باش تشوفوا قصص أكثر كيما هذه. عيدكم مبروك وربي يفرحكم ديما.